سبحان الله نفس الكلام اللي كان بيزعّلنا من أهالينا، هو نفس الكلام اللي ولادنا بيزعلوا منه دلوقتي. قوم ذاكر، قومي ذاكري، يا ابني ذاكر، يا بنتي ذاكري. لو أنتِ أم أو أنت أب أو أنتِ جميلة لسه في الثانوية العامة أو في الكلية أو أنت كمان شاب في الثانوية العامة أو في الكلية، هتعرفوا إزاي تنظّموا الوقت، تبدأوا صح، حتى لو لسه ما بدأتوش خالص، تبدأوا صح بتركيز. سؤال كده حابة أسأله أنتم بتذاكروا علشان تحققوا هدف معين، والّا بتذاكروا علشان تنجحوا وخلاص، والّا بتذاكروا علشان ترضوا مامتكم وباباكم؟ الأسئلة دي عايزة إجابتها حالًا تحت، أنتم من أي نوع؟ وهاقول لكم إحنا المفروض نعمل إيه وإيه الصح اللي يتعمل. أنا بقى عاملة الفيديو ده مخصوص للناس اللي ما لحقتش تلم المنهج، الناس اللي بتستنى للآخر علشان تذاكر، الناس أنا طبعًا ضد إن حد يستنى للآخر عشان يذاكر، لأ، إحنا بنذاكر من أول السنة علشان إحنا بنيجي في الآخر نراجع ونحل بقى تمارين ونحل أسئلة علشان المعلومة تكون ثابتة في دماغنا طول السنة. وعلى رأي أهالينا ما قالوا لنا اتعبوا وأنتم صغيرين ترتاحوا وأنتم كبار. ذاكروا واجتهدوا واعملوا كل اللي عليكم وإن شاء الله ربنا هو الموفق. فلو أنتِ من الناس اللي بيمسكوا التليفون وهُم بيذاكروا، أو أنت من الناس اللي بيرص الكتب على المكتب ويقعد ويروح نايم، أو أنتِ من الناس اللي بتستنى الفجر علشان تقول هاذاكر والناس نايمة وأعرف أركّز وأذاكر كويس، وتعملي بقى فنجان قهوة علشان تصحصحي كده، ويا دوبك الفجر يأذن تصلي الفجر وتروحي نايمة على طول، فالفيديو ده ليكم. الفيديو ده إن شاء الله لأي حد ما لحقش يلم المنهج، لأي حد عايز يركّز شوية الأيام اللي جايين دول، بحيث إن هو يضمن إن شاء الله نجاح وتفوّق بإذن الله. اللي مذاكرة كمان وعايزة في الأيام اللي جاية تنظّم وقتها وتعرف إزاي تمشي صح، بحيث إن هي ما تضيّعش وقتها على الفاضي. ده كلّه إن شاء الله هنشوفه في الفيديو، ولو أول مرّة تشوفوني فأنا دعاء، رحلة كيان اللي إن شاء الله هاتشرّف باشتراككم فيها. أمّا بقى لو أنتِ من الناس اللي بتذاكر المواد اللي بتحبيها وتسيبي المواد اللي ما بتحبيهاش، أو أنت من الناس اللي بيذاكروا المواد السهلة ويسيبوا المواد الصعبة، فبرضه الفيديو ده ليكم. وهاقول لكم كمان وإحنا ماشيين في الفيديو أنا كنت من أنهي نوع أنا كنت زيكم. فكنا بنعترض من أجل الاعتراض مش من أجل حاجة تانية خالص. فبجد يعني أنا لو الزمن رجع بيّا كده كام سنة ورا، كنت لأ، هاسمع كلام أهلي في كل كلمة كانوا بيقولوها، لإن بالفعل دلوقتي كل كلمة أنا ما سمعتش كلامهم فيها أنا اللي بادفع تمنها لوحدي. معظمنا بيستقبل كلام أهله لمّا يقولوا له ذاكر، بيستقبله كده بمرارة، يعني ما أنا أكيد هاذاكر، ما أنا أكيد مش هاعدّي السنة كده. بس صدقوني هُم بيكونوا الكلمة دي طالعة من قلبهم، عايزين يشوفوا نتيجة تعبهم معاك، عايزين يشوفوا فرحتهم فيكِ، عايزين يشوفوا مستقبلِك الجميل اللي هم راسمينه أو اللي أنتِ كنتِ بترسميه وأنتِ صغيرة، عايزين يشوفوا نتيجة تعبهم دي هتكون إيه. أول حاجة كده إحنا هنقسّم المواد لقسمين، قسم المواد اللي بتحبوها وقسم المواد اللي أنتم يعني واخدينها كده بالعافية يعني. فالمواد اللي أنتم بتحبوها أكيد أنتم بتبقوا ماشيين فيها كويس طول السنة، يعني already مذاكرينها. يعني يا دوبك هتحلّوا عليها تمارين امتحانات، دي كلّها هتعملوها في الوقت اللي جاي. لكن المواد اللي أنتِ مش بتحبيها أو ما فتحتيهاش بمعنى أصح، اقريها دلوقتي قبل ما تبدئي المراجعة اللي أنا هاقول لِك عليها، وحاولي بقى إيه، تطبّقي اللي أنا هاقول لِك عليه بعدين علشان تكوني لمّيتِ المادة كلّها بإذن الله. لو أنتِ بقى من الناس اللي بيحبّوا يتزنقوا كده آخر أسبوعين 3، هنمشي على خطة جميلة جدًا، جدًا وسهلة، بس أهم حاجة تطبّقيها كلّها وبإذن الله إن شاء الله، إن شاء الله هتجيب معاكِ نتيجة كويسة جدًا. ما تأجّليش المذاكرة، خلاص أنتِ إن شاء الله، إن شاء الله هتبدئي من بُكرة، يبقى تبدئي من بُكرة. ما تقوليش بُكرة هابدأ الساعة كذا، لأ ده أنتِ هتمشي على الجدول اللي هنحطّه إن شاء الله وتمشي عليه مضبوط علشان تطلعي بأحسن نتيجة. هتقسّموا المواد اللي عندكم، كل مادة هيبقى ليها يوم. تاني حاجة بقى هنضبّط ساعتنا البيولوجية. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: "البركة في البكور." سبحان الله اليوم لمّا بناخده من أول الفجر بيفرق كتير جدًا، وبتلاقي الوقت ما شاء الله تعملي فيه أو تعمل فيه كل حاجة، ما بيبقاش أصلًا ده بيبقى الوقت كمان كبير على اللي إحنا هنعمله. تعالوا أقول لكم هنعمل إيه عشان نقدر نحصّل أكبر قدر ممكن والمعلومات كلها
تلزق هنا وما تطلعش غير في ورقة الامتحان إن شاء الله. إحنا أولًا كده خلاص إحنا هنبدأ بقى إن شاء الله مذاكرة، ونبدأ إن إحنا خلاص هندخل في خطة المذاكرة دي من دلوقتي، ما ينفعش إن هي تتأجل تاني خلاص، عشان خلاص الجدول بتاع الامتحانات موجود، وإحنا عارفين هنمتحن إمتى وهنبدأ إمتى، فعيب أوي إن إحنا نستنى قبل الامتحان ب5، 6 أيام ونذاكر، أو ناخد لكل مادة كده يوم قبل الامتحان وخلاص. لأ، ده إحنا الجدول اللي إحنا هنحطه دوّة هنمشي عليه، وبعد كده الأيام اللي قبل الامتحان على طول نراجع مراجعة أخيرة، زي ما قُلنا الليل للنوم والمذاكرة بالنهار، ما تعكسوش، لإن فعلًا السهر بيتلف خلايا المُخ، ده السهر المتواصل طبعًا، ده غير إن إحنا بنيجي مثلًا لو ما نمناش كويس بالنهار، نيجي نقول هنسهر بالليل عشان نذاكر أو هننام شوية ونصحى بالليل عشان نذاكر، يا إما ما نصحاش، يا إما نصحى وننام بعد الفجر على طول، يعني تيجي الساعة 5، 6 كده وخلاص تقولي مش قادرة، وتروحي داخلة نايمة على طول. تيجي مثلًا تروح أنت تصلّي الفجر في المسجد، عقبال ما ترجع يا دوبك تعمل كوباية القهوة وتشربها وتروح نايم برضه. سبحان الله ربنا قال في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم: "وجعلنا الليل لباسًا وجعلنا النهار معاشًا." يبقى ناخد ربنا هو الوحيد اللي عارف جسمنا ماشي إزاي، يبقى نمشي على اللي هو قال لنا عليه، جسمنا هيكون كويس، هنعرف مخنا هيكون كويس، نعرف نحصّل كويس، ما نقولش لأ ده إحنا هنسهر نذاكر بالليل ونيجي الصبح نروح الدروس ونرجع ننام بقية اليوم، بننام النهار كله ونصحى نذاكر بالليل، صدقوني لأ، أنا مجرّبة الكلام ده كله ما بينفعش. هننام الساعة مثلًا 21:00 أو 22:00 على حسب بقى عايزين تناموا 6 ساعات، عايزين تناموا 7 ساعات، على حسب جسم كل واحد. هتناموا من 8 لو عايزين تناموا 8 ساعات وما تكتروش عن 8 ساعات، لإن النوم الكتير هيجيب نوم، يبقى عندكم من 6 ل8 ساعات تناموهم، بس أهم حاجة تصحوا إمتى؟ قبل الفجر بنُص ساعة. والله الوقت دوّة وقت استجابة دعوات رهيب. هتناموا 8 أو 9 أو 10 بعد العشا، طبعًا البيت بيكونوا موفّرين لكم الهدوء دوّة وعارفين إنكم هتناموا علشان تصحوا تذاكروا، ماما أو بابا يلحّوا عليكم ويصحّوكم عشان تذاكروا وتعرّفوهم بالجدول بتاعكم، وتعرّفوهم إن أنتم عاملين كده وإن شاء الله، إن شاء الله هتحققوا كل أهدافكم، وهُم بجد هيكونوا سعداء جدًا إن أنتم بتعملوا كده. تصحوا قبل الفجر بنُص ساعة، تتوضّوا وتصلّوا ركعتين قيام ليل، بنيّة إن ربنا يوفّقكم إنكم تحصّلوا المعلومات اللي أنتم عايزينها وتعرفوا تذاكروا كويس، وإن شاء الله، إن شاء الله تنجحوا بتفوّق بإذن الله. هتصلّوا ركعتين قيام ليل أو 4 على حسب ما تقدروا، تقعدوا تقروا وِرد القرآن بتاعكم وتدعوا ربنا. الفجر هيأذن، تقوموا تصلّوا الفجر وتبدأوا بقى تفطروا حاجة كده خفيفة وكوباية شاي أو قهوة لو عايزين، وتبدأوا المذاكرة بتاعتكم. الوقت دوّة فيه كمية هدوء وراحة نفسية رهيبة، رهيبة. اسمعوا الآية كده: "والصبح إذا تنفّس." عارفين نَفَس الصبح دوّة بجد بيكون في حاجة كده سبحان الله بتحسّي فيها بطمأنينة وانشراح صدر وكمية هدوء جميلة جدًا، جدًا، وهو ده الوقت اللي تقدر تحصّل فيه كويس جدًا وتبدأوا المذاكرة بجد ب بتحصيل عالي. تذاكروا بقى إزاي؟ من 5 بقى تبدأوا مذاكرة فعلية، تسمّوا الله كده وتقعدوا وتبدأوا من أول أصعب حاجة عندكم، مثلًا هتاخدوا مادة الكيميا فرضًا يعني، أخدنا مادة الكيميا، هنذاكر الكيميا العضوية الأول. يعني أنا بالنسبة لي كنت باحب الكيميا، فالكيميا العضوية كانت بالنسبة لي سهلة جدًا، فأنتم تاخدوا الجزء الأصعب من المادة بتاع اليوم اللي أنتم محددينه، تاخدوا أصعب جزء في المادة دي وتبدأوا بيه الأول. تاخدوا الأصعب، فالأصعب، فالأصعب. ليه تاخدوا أصعب جزء؟ لإن أول ما بنصحى كده مخنا بيكون فيه نشاط عالي جدًا، وتقدروا تحصّلوا كمية معلومات كتيرة جدًا، فتاخدوا أصعب حاجة وتبدأوا بيها إن شاء الله هتثبت المعلومة في دماغكم 200%. هتقعدوا بقى تذاكروا لغاية الساعة كام؟ لغاية الضهر، من الفجر للضهر عندِك وقت ما شاء الله فيه كمية بركة رهيبة، وهتحصّلي كتير
وهتحسي إنِّك أنجزتِ كمية كبيرة جدًا، جدًا، جدًا في وقت قليل. وطبعًا لو المادة اللي معاكم ما خلصتش لغاية الضهر، ممكن تكمّلوها بعد ما ترجعوا من الدروس بعد الغدا، هاقول لِك تعملي إيه دلوقتي. لو عندِك دروس بعد الضهر، هتروحي دروسِك الأول وترجعي، ما عندكيش دروس أو ما عندكش دروس هتعملوا إيه، هتاخدوا قيلولة كده صغيرة بعد ما تصلّوا الضهر على طول، ربع ساعة، نُص ساعة، ما تطوّلوش في النوم عشان تعرفوا تناموا بالليل تاني. القيلولة بتاعتكم أخدتوها، هتقوموا يا إما تروحوا الدرس أو تشوفوا ميعاد دروسكم بقى زي ما يكون، يا إما هتتغدوا، تتغدوا ومخكم كده يكون استرجع نشاطه شوية بعد القيلولة، وتقعدوا بقى إيه، تشوفوا النُقط اللي ما كمّلتوهاش. لو كمّلتوا المادة كلّها ما بين الفجر للضهر، تقعدوا تشوفوا تحلّوا أسئلة، عشان حَل الأسئلة ده بيثبِّت المادة أكتر وأكتر، وتشوفوا لو في أي سؤال طبعًا مش عارفينه هتسألوا فيه المُدرِّس بتاع الدرس، وبكده هتكوني قفلتِ أو هتكون قفلتوا المادة في يوم واحد. والله الطريقة دي إن شاء الله، إن شاء الله هتقدروا تلمّوا المنهج بطريقة حلوة كويسة واستيعاب حلو. بس في حاجة بس نقطة واحدة أنا نسيت أقولها، ما فيش حد في الكون كُلّه بيحب المذاكرة، خلّينا متّفقين على النقطة دي بجد، لإن بتفرق أوي. اوعوا يعني اوعوا تحطّوا في دماغكم إن حد بيحب المذاكرة، كُلّنا ما بنحبش المذاكرة، كُلّنا ما بنحبش نبقى مُجبرين على حاجة نعملها. لو بنقرا كتاب، بنقرا كتاب براحتنا وبنسيبه براحتنا وبنرجع له براحتنا، لكن إن إحنا نقعد نذاكر وإن إحنا يبقى علينا مواد مُجبرين إن إحنا ناخدها ونقعد نذاكرها ونخلّصها، لأ ما حدش بيحب كده. بس الهدف اللي أنت أو أنتِ عايزين تحققوه هو اللي بيخلّيكم تذاكروا. كل واحد بيبقى حاطط هدف قدّامه عايز يوصل له، فمش هتعرف توصل له ومش هتعرفي توصلي له من غير المذاكرة اللي هنذاكرها. فدي نقطة مهمة لازم تكونوا عارفينها. الناس الشاطرة أو الناس المتفوقة آآ برضه ما بتحبش تذاكر على فكرة، بس هُم حاطين قدّامهم هدفهم اللي عايزين يوصلوا له، فبيذاكروا علشان يحققوه. طبعًا في الأول وفي الآخر ربنا هو الموفّق، ربنا ما بيضيّعش تعب حد تعب. آآ اجتهدي واجتهد واتعبوا علشان تلاقوا بعدين. يبقى إحنا كده أول عملنا حاجة إيه، اوعوا اليوم يعدّي بعشوائية، جدولكم أهم حاجة معاكم، امشوا على الجدول اللي إحنا حاطينه إن شاء الله ربنا يعينكم ويوفقكم. اوعوا تناموا بالنهار، اوعوا، النوم بالنهار لوقت طويل مش هيخلّيكم تناموا بالليل ومش هيخلّيكم تمشوا على الجدول اللي إحنا حاطينه. القيلولة ربع ساعة أو نُص ساعة في هدوء كده، وإن شاء الله تعرفوا تكمّلوا بقية اليوم. تالت حاجة وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا، خدوها قدّامكم كده واعرفوا إن ليه ربنا قال كده، وإن ربنا هو الوحيد اللي خالق جسمنا وعارف كل تفصيلة فيه، وعارف إن هو ده اللي ينفعنا. فإحنا ما نجيش بقى نلعب في النظام اللي ربنا خلقه ونقول لأ ده إحنا هنذاكر يعني هنذاكر. صدقوني والله ده أحسن وقت للتحصيل وأحسن وقت للشغل وأحسن وقت لكل حاجة. يا ريت، يا ريت كل المصالح وكل المدارس وكل الشغل يبقى في الوقت ده بس. صدقوني كنا هننجز أضعاف مضاعفة من الإنجاز اللي إحنا بنعمله. لو أنتم ذاكرتوا خلاص وجايين بقى في الآخر وهتراجعوا، ابدأوا بالمادة كلّها، ما تبدأوش بقى من الجزء الصعب ولا السهل، لأ ابدأوا من المادة كلّها عادي من أول الكتاب، بحيث إنكم تكونوا ماشيين بالترتيب وإن شاء الله، إن شاء الله ما تفوّتوش ولا نقطة في الكتاب. إحنا خلاص كده جهّزنا كل حاجة، وكل النُقط اللي إحنا هنلمّها خلاص حطيتِ كتبِك على المكتب، استعديتوا وخلاص هنقعد هنقول بسم الله، ده يترمي برّه الأوضة، يترمي برّه الشقة كلّها، يترمي في أي مكان بعيد عنكم، يتقفل، تدّوه لحد في البيت، ما تمسكوهوش إلا لمّا تكونوا فعلًا خلّصتوا المادة، ده ما يتفتحش إلا لمّا المادة تخلص، لإن فعلًا لو أنتم بس مسكتوه 10 دقايق، ال10 دقايق هتجر ساعة ورا ساعة ووقتكم فعلًا هيبوظ، فدي أكبر مصيبة عندنا بجد. إحنا زمان يعني في وقت ما أنا كنت في الثانوية العامة كان في موليات كتير بجد يعني، ما كانش بدرجة الsmart phones عامةً يعني، فلأ في موليات في كل العصور، بس ما فيش أكبر من مصيبة الsmart phones أبدًا. لأن ده حاجة في إيديكم شايلينها على طول، على طول، على طول، يعني حتى مش محتاجة مجهود، ولا محتاجة تروحوا تحطّوا فيشة عشان تشغّلوا راديو ولا تلفزيون،
ولا محتاجة أي حاجة خالص. فبجد الsmart phones دي حاجة ملعونة جدًا، بتضيّع الوقت بطريقة فظيعة. فإحنا عايزين نذاكر بجد ونحصّل بجد، وإن شاء الله نكون من المتفوقين. التليفون ده يتركن مع ماما أو مع بابا ويتقفل خالص ويفضل برّه بقى لغاية إيه، يعني لو خلّصتوا المادة ممكن تاخدوا تقعدوا عليه شوية كده، تشوفوا إيه اللي بيحصل ويتقفل تاني ويتشال. صدقوني والله هتنجزوا كتير من غير التليفون، لإنه هو أكبر مشتت ليكم. حاجة بقى كمان، لازم البيت كله، ماما وبابا قاعدين سامعيننا طبعًا، البيت كله يكون فيه هدوء عام. يعني ما ينفعش ابنِك أو بنتِك يكونوا بيذاكروا وولادِك الصغيرين عاملين دوشة ومشغّلين التلفزيون أو مشغّلين أي حاجة برّه بصوت عالي جدًا، فما ينفعش. اللي بيذاكر دوّة لو في حاجة بس شتتته كده، لمّا بيصدق إن هو يتشتت أساسًا، فهيسيب المذاكرة وممكن يكون قاعد على المكتب وما بيذاكرش. فإحنا عايزين ولادنا يكونوا متفوقين، نهيأ لهم الجو في البيت للتفوق دوّة. ما ينفعش إن إحنا نعمل دوشة وحتى والله أنا باشوف ناس هي بتقعد برّه تتفرّج على التلفزيون وتضحك وصوتها عالي وبنتها أو ابنها جوّه بيذاكروا. طيب الولد أو البنت دول هيركّزوا إزاي؟ إحنا لازم نهيأ لهم جو كويس يعرفوا يذاكروا فيه ويركّزوا فيه، علشان إحنا أكيد عايزينهم يكونوا متفوقين الناجحين بإذن الله. حاجة مهمة بقى وطبعًا لازم تعملوها، البريك. لازم تاخدوا ما بين مثلًا كل ساعة، كل ساعة ونُص كده، تاخدوا بريك ولو حتى 5 دقايق، 10 دقايق، ما يطوّلش عن 10 دقايق طبعًا. 5 دقايق أو 10 دقايق هتشوفوا حاجة، عايزين تتمشوا في الشقة، تريّحوا طبعًا ضهركم من قعدة المكتب، أو من أي قعدة أنتم بتقعدوها. أنا في ناس أنا عن نفسي ما كنتش باحب أقعد على مكتب وأنا باذاكر، ما أعرفش ليه يعني. أي قعدة أنتم قاعدينها فغلط إنكم تقعدوا وقت طويل. هتروحوا المطبخ، تروحوا الحمام، تاكلوا أي حاجة سريعة عايزين تاكلوها، آآ تتمشوا في الشقة شوية عشان تنشّطوا نفسكم، تعملوا أي تمرين بسيط كده وأنتم واقفين، في دقيقة دقيقتين ينشّط لكم جسمكم تاني ويجري الدورة الدموية فيه، وترجعوا على طول على الأوضة بتاعتكم. هتكتبوا في الجدول النقط دي كلها، وإن شاء الله بإذن الله بإصراركم وبالهدف اللي أنتم حاطينه قدام عينيكم هتقدروا تطبّقوا الحاجات دي كلها. اوعوا تاخدوا البريك بتاعكم التليفون بتاعكم، اوعوا، عشان تبقوا أخدتوه أصلًا، فتحتوا شُفتوا الواتساب، شُفتوا الفيسبوك، شُفتوا الإنستجرام، شُفتوا أي application أنتم موجودين عليه، خلاص خدتوا 10 دقايق هنا، 10 دقايق هنا، 10 دقايق هنا، خلاص الوقت هيضيع. فالبريك من غير تليفون برضه. البريك بقى ترجعوا هتحلّوا كام تمرين كده على الجزء اللي أنتم ذاكرتوه. شوفوا سؤال صعب واقف في إيديكم وفكّروا فيه مثلًا 5 دقايق كده، عرفتوا تحلّوه كان به، ما عرفتوش ممكن ترجعوا للنقطة دي. ده لو ما فيش درس خلاص، يعني لو مش هتروحوا درس، لو في درس ما فيش مشكلة نسأل مدرس تاني يوم أو اليوم اللي إحنا كنا بنذاكر فيه، أو ترجعوا لنقطة السؤال ده في الشرح أو في اللي أنتم ذاكرتوه، وتذاكروا المعلومة دي بس من أول وجديد. كده هتكوني أو هتكون لمّيتوا الجزء اللي أنت أخدته قبل البريك بأسئلته، بالنقط اللي فيه كلّها، بحيث إن خلاص كده مش عايزين حاجة تانية بعديها. أهم حاجة بقى اللي بتثبِّت المعلومة، في ناس المعلومة بتثبت عندها بالقراية بس، في ناس المعلومة بتثبت عندها بالhighlight، في ناس المعلومة بتثبت عندها بالكتابة، ودي أفضلهم، دي أفضل نقطة. كتابة مش لازم تكتبوا الدرس كلّه لأ، ولا أنتم كده هتتعبوا، هتكتبوا الpoints الرئيسية وتحتيها حاجة بتفكّركم بالشرح اللي جوّه، بس أنتم عارفين الشرح وتقروا الشرح، تقروا الشرح مرّة و2 علشان يثبت. بالنسبة للمعادلات الكيميائية بتاع الكيميا العضوية، دي بقى حاجة تانية خالص، دي مذاكرة بكتابة، دي ما ينفعش من غير كتابة. كل الكيميا العضوية تذاكريها أو تذاكروها بالكتابة هتثبت معاكم إن شاء الله. النقطة الأهم بقى من ده كله ربط الدرس ببعضه، points كده بترتبوها ورا بعض بحيث إنكم تربطوا الدرس كله بحاجة واحدة، تبقوا عارفين لو حطينا النقطة دي تدينا النقطة دي فتوصلنا للنقطة دي. حاجة أول ما نشوفها نعرف الإجابة بتاعتها، نعرف إحنا هنكتب إيه. فلما نعمل سلسلة ربط ما بين المعلومات اللي في الدرس مفيش ولا نقطة هتعرف تقع مننا واحنا ماشيين. بقى لو بتقروا بس كده مش هينفع تقروا في كل المواد، لازم يكون في فهم. أي مادة علمية لازم تكون مفهومة،
مش بنقراها وبس، حتى المواد الأدبية كمان بنبقى فاهمين ده حصل إمتى، والنتايج اللي اترتبت عليه، وإيه اللي أدى لذلك، فده كله لازم نكون لامين بالحاجات دي كلها. النقط بقى اللي بتقف معاكم بجد مش فاهمينها ومش مركزين فيها ومش عارفين تحصلوها، دي بتتكتب في ورقة وبتروح للمدرس بتاع الدرس، تشوفه هيشرحها لكم بطريقة سهلة، بتفهموها تاني لو كانت واقعة منكم جامد، وبكده خلاص احنا قفلنا المادة. وهنعمل الأيام اللي بعديها كلها نفس المواد، جدول هيتكتب مادة 1 2 3، وابدأوا بأصعب مادة علشان يبقى في وقت تاني إن احنا نرجع لها بعد كده. يبقى احنا كده حلقتنا لما كل حاجة عن المذاكرة اللي احنا المفروض هنعملها وندخل الامتحان إن شاء الله نقفل. أول حاجة هدفنا، الهدف اللي قدامنا اللي احنا عايزين نحققه. تاني حاجة النوم، ما نستهونش أبدا بالنوم، النوم يكون بالليل مش الصبح. تالت حاجة الجدول بتاعنا اللي هنمشي عليه وهنحقق الخطط والأهداف بتاعتنا إن شاء الله. رابع حاجة نقسم المادة، الأصعب الأول فالأسهل فالأسهل فالأسهل. خامس حاجة تليفون لأ، تليفون لأ، تليفون لأ. سادس حاجة ربط المادة بسلسلة معينة، سلسلة كلمات بتدل على الإجابة الصح اللي احنا هنحطها. كل درس نعمله سلسلة تفكرنا بموضوع الدرس ومحتوى الدرس، النقط اللي في السلسلة دي أو البوينتس اللي فيها هتفكرنا بالكلام اللي احنا هنكتبه كله. البريك ده أهم حاجة، مهم ما نستهونش فيه برضو. بريك 15 دقايق نسترجع نشاطنا ونرجع نكمل تاني. التركيز ده أهم حاجة. المذاكرة مش قعدة مكتب وخلاص، لأ، احنا لازم نركز ونركز، نحط قدامنا كده الهدف نكتبه ونعلقه على ورقة على الحيطة وعلى المكتب، نبقى عارفين هدفنا ايه علشان بإذن الله نعرف نحققه. المذاكرة بالقلم أحسن طرق، مذاكرة بالكتابة، كتابة البوينتس العريضة وتحتيها نقط صغيرة بتوضح لنا الهدف من الدرس ومحتوى الدرس كله. الهدوء اللي لازم يتوفر في البيت كله، مش احنا هنوفره لوحدنا برضو، لازم البيت كله يكون متعاون في نقطة الهدوء دي بالذات. ده كله إن شاء الله هيوصلنا لهدفنا اللي احنا حاطين عيننا عليه من الأول، وهيحقق لنا كل اللي احنا محتاجينه. وأي حد ما لحقش يذاكر يلا ابدأ من دلوقتي، اوعى تستنى، لأن التأجيل في المذاكرة بالذات بنندم عليه بعدين، مش هنحس بيه إلا بعد فوات الأوان زي ما بيقول. وما تنساش إن مامتك وباباك مستنيين تفوقك ونجاحك، مستنيين تقول لهم نتيجة تعبكم آه ظهرت. إن شاء الله التوفيق والنجاح لولاد الكون كله، كل طالب، كل مجتهد، كل حد بيسعى التفوق، ربنا يحقق له كل اللي بيتمناه. إن شاء الله هستنى كومنتاتكم هنا بعد الامتحانات بالنتيجة اللي تفرحنا بإذن الله. أشوفكم في رحلة تانية من رحلات كيان. بحبكم في الله.